مرحبا بكم وتنتلاقاو من جديد، حلقة جديدة اليوم. تحياتي للعدد كبير ديال الناس اللي تيتصلوا بيا من امريكا، تنحييهم، تنحيي وليداتهم، تنحيي النساء ديالهم، تنحيي بناتهم، تنسلم عليهم وتنشكرهم بزاف بزاف بزاف. تنعاود التحية لواحد المجموعة ديال الناس من الجزائر، جزائريين من الجزائر تيسلموا عليا، ما عرفتش كي داروا ولا تتصلوا معايا وتسلموا عليا. وتنحيي واحد العدد كبير ديال الناس من موريتانيا، وهذا الشيء تيفرح. وتنسلم على الاخوان ديالنا اللي في الحدود، كما العادة الجيش ديالنا اللي في الحدود، القوة المساعدة والجيش الملكي والدرك الملكي والشرطة اللي هما في الحدود واللي هما في الجنوب. وتنسلم على الاخوان اللي في الحدود في بني مطهر، في الحدود المغربية الجزائريه. تنسلم عليكم اليوم وعاهدتكم غنسلم عليكم وغنبدا الحلقة ديالي. ولكن قبل ما نقولها في الحلقه، عقلوا معايا، الحلقة ديال البنت اللي قتلها مول ال bâche لما خصها مشات تشوفها في المستودع الاموات، وقالت لي ما عرفتها بالزهاقه اللي في ودنيها. عقلتو؟ قلت انا واخا ما كانت الزهاقه نعرفها ب l'ADN، ب l'ADN. بعد الناس قالوا لا، هذيك ماشي اختها، ما تعرفوش ب l'ADN حيت ماشي اختها. انا قلت البنت غتعرف ب l'ADN، هي تعرفوا ب l'ADN، غيوصلوا شكون هي، غيمشيو للدار ديالها، غيتبتوا واش هي دارها، ياخذوا منها عينات. غادي يمشيو لدار ختها، هذيك الدار ختها يمشيو ليها يشوفوا واش جات عندها، فوقاش جات عندها، واش استعملت المشطه ديالها، نعست ليها في شي فراش، دارت شي حاجه. انا قلت l'ADN، ماشي قلت l'ADN غياخذوا لهاد البنت ماشي ولا l'ADN. خص يعرف واحد القضية في هاد l'ADN، هاد العلم العجيب ديال الله سبحانه وتعالى. هاد l'ADN راه ماشي مثلا تنقلبوا بغير هذا واش ولد هذا، هذا واش بنت هذا، هذه واش خت هذه، ماشي خت هذه، ماشي خت هذه. l'ADN تناخذوا من كل شيء، من الشعر، من الفين، من ليزار فين نعس، في العرق ديالو، البلاصة فين كان. الله عطانا هذا العلم هذا، والله عطاه شي واحد من العباد ديالو اللي عزلو هو وطيع ليه هذه الفكرة ديال l'ADN. ربي يعلم بان الجريمة غتكبر وغتكبر وغتكبر وغتزاد، وربي يعلم بان البصمة بوحدها راه ما غتبقاش واكله، وربي جابها في وقتها في هذا الوقت هذا وطيح هذا العلم ديال l'ADN من عند الله. اللي هذا العلم ديال l'ADN علم كبير كبير كبير، واللي ما تكتفيوش كما قلت لكم انا راه ماشي قلت الزهاقه ديال اختها هي ماشي اختها، لا غياخذوا l'ADN. قلت حيت هي ماشي اختها كياخذوا l'ADN، يمشيو لدار ختها ويقلبوا في دار ختها واش جات عندها، واش قربت عندها، واش دخلت عندها، واش دات المشطه ديالها، واش جلست عندها في الدار، واش كذا واش كذا، ويقدروا يخرجوا l'ADN من دار ختها ديالها، بان غير ديك الزيارة كافيه كافيه، عامت عندهم، دخلت عندهم للدار، شي حاجه، خلات شي حوايج ما صبناتهمش، خلاتهم تما في الدار عندهم، يطلعوا منها l'ADN. l'ADN يطلع من اي حاجه، يطلعوا منها l'ADN. يعني واسع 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 بزاف. هذه باش نديرها في راس واحد، وهذا هو اللي عاون اليوم البوليس في العالم ضد الجريمه. هذا l'ADN حل واحد المشاكل كبيرة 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 اللي ما كانش بكري. هذه وجهه نظر، وانا ماشي تنعرف مزيان في هذا l'ADN، ولكن حنا تنسولوا الناس واش l'ADN واقف غير في ذاك الريق، واش l'ADN واقف غير في ياخذوا منه شي حاجه، واش l'ADN واقف كل شيء كل شيء، فار الشعر، شي حاجه، العرق في الحوايج، يخرجوا من l'ADN، العرق، حوايج عرقانين، الحوايج مشطه مشطه، يخرجوا من l'ADN، كل شيء كل شيء. على اي كما كان الحال، حنا بغينا غير بعض الناس عقبوا على اخ ماشي اختها، علاش تقول l'ADN؟ ما كاين باس، ما كاين باس. الجريمة ديال اليوم ديال الفراقشيه. الفراقشيه هذه كلمة تيهضروا بها البوليس، تيهضروا بها الناس دوك السوقيين العاديين، كلمة سوقيه شويه، الفراقشيه سوقيه شويه. حنا تنسميهم سرقه المواشي، سارق المواشي اللي تيسرقوا البهايم والغنم والبقر وهذا وهذا وهذا. حيت انا تنقول ديما تنوري الناس، السرقات عندها الاختصاص، الشفار عنده الاختصاص. راه ما يسحب لكمش الشفار تيسرق البقر غدا يطلع الفيلا، تيسرق الفيلا غيمشي يسرق البقر، هذا تيضرب الجيب غادي يسرق الطوموبيلات. هذا الله سبحانه الله الله سبحانه وتعالى عطاهم اختصاص قليل. بعد الشفاره اللي تيخدم كل شيء. خدم مع الغنم ويسرق البقر ويسرق، يدخل الطوموبيلات، يسرق الطوموبيل، يهز البقر، يهز يا ربي، يدخل الفيلا، يكريسي. هذا قليل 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 بزاف. اما الاغلبية كلشي اختصاص، تيكريسي تسمى التوقيفه. التوقيفه عند دوك صحاب هاد الحرفة هادي، التوقيفه تيوقف على بنادم، جبد ال portable تيجبد عليه، تسمى التوقيفه. تغييبه، تيجي يقجو بنادم من اللور طيحوه، تيولي التغييبه. qualifié، هما اللي تيلعبوا في الديور، تيسرقوا في الديور، وكان تيسموا و كلشي qualifié، تيسموا vol qualifié français، ولكن مسمينهم هما ال qualifié. فلان تيدير ال qualifié، فلان فرقاش تيدير الفرقش. الفرقش هما الرجين ديال البهيم، الفرقشيه هما تيسرقوا البهيم، هما الفرقشيه. Bon، واحد النهار في الليل كنا خدامين، هاد l'affaire كنت خدام فيها انا، وكان عندنا واحد الشفار خربقنا وهلكنا. اش تيسرق؟ دوك الغطايات ديال القوادس ديال الزنقه، يسرقهم، تيهرسهم، تيبيعهم دوك مالين la fonte. تيدوبوا la fonte، هذوك تيشدوا القواس يعاودوا يدوبوهم، تيخدموا دوك الطروفه، تيشدوا la fonte، حيت هو من la fonte هذوك ديال القوادس، ماشي من الحديد، la fonte والحديد كاع، تاني من الحديد تيديوه، تيبيعوه الكيلو، تيهرسوها ويبيعوها الكيلو. تيسدوا الغطاء ديال القوادس، تيبيعوا لهاد خياتنا. Bon، هادوك اللي تيشريو هاد البالي، هاد الحديد ولا مانيو كذا وطاطا وطاطا، عندهم الطريقة ديالهم كيفاش تيخبيو ديك السلعه، تعرفوها مسروقه، كيفاش تيدخلوها وسط داك الحديد، تيدخلوها وسط الحديد، تيدخلوها وسط القزادر، تيبيعوها الكيلو. شي تيعاود يتخدم وتعاود يدار وتعاود يدار، تيحصلوا حتى هما تقدموا المحكمه، شراء مسروق. هو عطى القوات قتلها، ولينا القوات ديال المدينة كل نهار تيطيروا جوج قوات، الغطايات، القوات، الغطايات ما كاينينش. تعرف الطوموبيل جايه، الطوموبيل جايه، تشوف قادوس في الليل، بام، ترس les rotules، ترس l'amortisseur، توقع فضيحة في الطوموبيل، تضرب الواحد في فمو مع ال volant، مصيبه. تيسرقوا القوادس، تيسرقوا الغطا ديال القوادس. دابا راه قلال الحمد لله، باقين بعض المرات تلقى شي قادوس داو الغلاقه ديالو. انا ما عرفتش علاش المجالس البلديه، ما عرفتش علاش ما يفكروش ويديروا شي لعبه اللي القادوس ما يديوش الغلاقه ديالو. ساهل، يجيبوا شي واحد عنده شويه ديال المخ ديال يخترع، ويديروا قوات ما يديوش ديك الغلاقه ديالهم، لان تيديوها لهم، surtout ديك ال lotissement اللي باقي ما تبناوش، تيصاوبوا القوات، تلقى القوات كلهم مشاو ديك الغلاقه. البوليس بعض المرات تيديروا des descentes على دوك الناس تيشريو هاد الخرده ديال الحديد، تيلقاو عندهم داك الشيء، تيقدموهم المحكمه. ولكن كاين اللي تيشري، تيخبيه في واحد الكراج اخر، تيخبيه حتى تيدوزو من اللي عندك اللي تيدوبوه. Bon، كنا سامعين على تخينه، تخينة كرفسنا وعذبنا عذبنا عذبنا، اضربنا عليه الليل، هو تيضرب هنا، مشي يضرب ليه ويضرب ليه. فاش تيزاد القوادس، فاش تيدير القوادس، المعلومات اللي عندنا هو عنده كروسه تيهز فيها داك ميخالي، هو بوعار كما تيقولوا في الدار البيضاء، ميخالي. ميخالي دوك تيجمعوا، تيقلبوا في البالوعات ديال الزبل، تيدير كارطون، قرعه، ميكا خاويه، كذا، تشوفوهم تيهزوا داك الشيء. وهادو راه كاين في العالم كامله، كاينين في ميريكان، ميريكان كاينين تيميخلوها، ها زين تا هو جار كروسه وتيهزوا les canettes خاويين ديال هذا وديال وتيبيعوهم. هذا في واحد البرنامج في الوثائقيه، الجزيرة الوثائقيه، داز برنامج ديالهم في العالم كله. راكم تهضروا في كروسه في الليل، فين كانت ديك البالوعه، ديك البركاسه ديال الزبل، تياخذوا منها الكارطون، ياخذوا منها هذا وتيمشيو يبيعوه. الله يحسن العوان. هو كان تيدير ديك اللعبه، ولكن من تيكون غادي في الزنقة تتبان لي هذه، تيديرها عنده ال pince، تيطلع ديك الى استطاع. كان بعض ما تيقدش يحيدها، لا خد يحيدها، تيدخلها، تيديها، تيبيعها. بقينا حتى عرفناه، عرفناه وبغينا نشدو في التدبوس، وعرفنا دارهم فين ساكن، عرفنا الدار ديالهم فين ساكن، بواحد الحي شوية مهمش على المدينه، خارج على المدينه. عطاهم يبنيو، باقي شي بنا، شي باقي في البراك، شي بنا، شي باقي عنده البراكه وما تيبنيو. سمرنا على البراكه ديالو، باقي عنده هو براكه، سمرنا عليه. جينا في واحد البلاصه، بواحد l'R4، وسمرنا. قلنا دابا هو خرج في الليل يميخل، ما نبقاوش ندوروا عليه في المدينه، دوري ما دور، مدينة كبيره، غنسمروا ليه الدار فاش غيجي. المعلومات عندنا صحيحه، غادي يجي في الصباح، تيجي مع داك المودان، مع الودان، تيودن تيدخل، حيت تلقاهم في الليل. وخا بغينا تنقلبوهم، تنقلبوا تنقلبوا، ما طحناش عليه، وربما قلبنا حتى هو واحد النهار ولكن ما لقيناش عنده شي حاجة اللي هي ممنوعه، ولكن جاتنا معلومات هو تيضرب القوات. سمرنا في واحد R4، كان عندنا R4 اربعه، وسمرنا في واحد القنت. كانت ضبابه ضبابه ضبابه، عرفتي ما تنشوفوش ديك النهار، ما تنشوفش الضبابه. جينا مع شي 12 الليل، تقابلنا مع واحد قند ديال براكتو، عرفنا بانه ما كاينش، عرفنا خارج، مخرج كروسه. قلنا خويا نصبرو تيجي. بدينا سامرين تما، 1 الليل، 2 الليل، 3 الليل، 4 الصباح، يا ربي، 1 الصباح، 2 الصباح، 3 الصباح، 4 الصباح، باقي ما جاش. حنا جالسين هكا سامرين، كاين البرد البرد البرد، مجموعين في ديك الركاط. هما يدوز لنا واحد الكروسه، كروسه ديال بعض الرويد، جرها عود حصان جرها، وديك الكروسه دايرة واحد لامبه لتحت. ça veut dire مول الكروسه ربما تكون جاي شي طوموبيل، داير الاحتياط ديالو، جر اللامبه. انا جات سمعت طق طق طق، الكروسه جايه. شفت في ال rétroviseur لقيتها مسحه ديال الكاط في ال rétroviseur خارجه برا، تنشوفها ولا الكروسه جايه. حنا جالسين هنايا في واحد البلاصه، عندنا واحد البوله ديال الضو فوق منا، ولكن ديك البوله ما واكلاش لان الضباب بزاف فوق منا. جالسين بحال مقصرين بحال هكذا، ودازت كروسه، وانا طليت على الكروسه ويتبان لي الكروسه هزه شي حاجة مغطيه bâche، ولكن خارجه واحد الرجل ديال البقره، الرجل ديال البقرة خارجه ومغطيه bâche، بقرة كبيره. شتا انا وشافوا واحد الدري اللور، صاحبي سميتو بيحي، راه باقي دابا كاين، الله يشافيه، مريض، صاحبي بزاف، باقي صاحبي دابا، ولكن كان مريض واحد المرض شويه، والله يشافيه. وحنا قاعد البوليس تنخرجوا له طريق، اغلبية قاعد يا صحابي مرض، انا مريض، تنخرجوا زعما بمرضنا، ما كاينش اللعب. تماره في البوليس اصاحبي، والله الا تماره بالله. قليل اللي تيخرج صحيح، قليل اللي تيبقى بحال تيزيد شي شوية ولا retraite، قليل. اكل ما تسمع واحد طار، اكل ما تسمع واحد طار، تسمع شي واحد مثلا تشدني الخلعه، ما باغيش نموت هاد الساعه، بلاتي شويه. قال لي واش شفتي؟ قال لي شفتي شفتي؟ قلت لي شفت. شفنا كروسه هزه بقرة ومغطيه bâche، ولا ما الكروسه البقرة ناعسه، خافوا عليها يغطيوها زعما على البرد. عرفنا شنو كاين، عرفنا بان هادو صحاب الذبيحة السريه، صحاب الذبيحة السريه، هادو تيذبحوا الذبيحة السريه، وما تيكون عندهم واحد المكان تيذبحوا فيه ذاك البقرة، واخا تكون ميته، تموت لهم بقرة تيعاودوا يذبحوها، يعاودوا يسلخوها ويبيعوا اللحم. واخا تكون ميته، ضربه ال train يلقاوها، والله ما تلقاها، يجيو يهزوها، تتفصل تمشي. قلنا لواحد الدري هبط، واحد الدري هبط تبعهم، بقى تابع الكروسه بريت بريت، وحنا تابعين، الضوء طافي، تتزيد، تنوقفوا بعيد، تنوقفوا بعيد، تنوقفوا بعيد، توقفت قدام واحد براكه، وقفت قدام واحد براكه. خرجوا واحد ثلاثة معاهم الكروسه، واحد خينا، هما خمسه، وبقاو تيجروا في ديك البقره، تيجروا فيها. حنا جايين مع الظلمة الظلمة الظلمه، وقفنا واحد القنت مظلمين قراب، يمكن ما شافوناش، ويطيح ديك البقرة مسكينه براف مع الارض، وبداو يجروها داخل البراكه، ندخلوها. حازنا حنايا، عيطنا الدراري اللي خدامين معنا بالليل، la brigade ديال الدور، قلنا ما جيو عندنا، جاو عندنا نشوفوا خياتنا خمسه، واحد براكه مدخلين بقره، خليهم تنشوف واش غيديروا بها. بلاتي البراكه عندنا كيفاش نتسلوا ويطلعوا عليها، خليهم. بان لينا واحد خينا جاي من لهيه، جاي بجوج لامبات ديال الغاز، تعرفوا دوك لامبات ديال البوطه، بوطه ديال الغاز صغيرة فيها لامبه تضوي مزيان. تخبينا حنايا، دق عليهم، دخل دوك لامبات بجوج. جينا حنا طلينا درنا لنا واحد ال bâche حاطينه في الارض، جروا فوق البقرة ديك ال bâche، وبداو تيسلخوا فيها. البقرة ميته، هما بخمسه، ثلاثة تيسلخوا فيها وجوج جالسين شادين الكيف تيكميو الكيف. حنا تنطلعوا عليهم، عيطنا الدراري، قلنا حنا دابا اربعه، هادو خمسه، هنا كاين جناوه، كاين مواس، وقت خايبه، on sait jamais توقع شي حاجه. عيطنا الدراري، خدينا جوج دراري، دوك الدراري اللي جاو ستة دراري ديالنا خدامين معنا تيخدموا بالليل تا هما. عيطنا لهم، قلنا بجوج غياخذوا les R4 ويمشيو يسمروا على البراكه ديال مول الكروس ديال شفار قادوس، سمروا عليه نتوما راكم جوج قادين به، يجي طيحوه جيبوه. حنا خلينا الطوموبيل الكبيرة بعيدة هنا مخبيه، وغنسمروا عليها تنشوفوا العملية شنو غيديروا فيها، اش غيديروا هذا البقره، يتاكدوا من انهم تيسلخوها، يتاكدوا واش بغاو الجلد، ربما يقول لك بغينا الجلد ديال الميته. لا، حنا خصنا نتاكدوا. بقينا سامرين انهم بغاو اللحم ديال البقره. bon، واحد الدري بقى تما صغير فينا، هو le jeune، بقى تما مخبي، وحنا مخبيين في واحد الظلام، والضبابه معاونانا، الضبابه معاونانا. الضبابه سبحان الله العظيم تتعاوننا حنا وتتعاون الشفاره. حنا ملي تكونوا خدامين شي اللي فيها الضبابه، شحال من واحد تنطيحوه تيسرق، وتا الشفاره تكون الضبابه تا هما تيسرقوا، تيستغلوها، وتا حنا تنستغلوها في الضبابه. بغينا نسمروا على شي واحد ونطيحوا شي واحد، تتجبنا الضبابه تنغفلوه، تعرفنا ملي خرجنا ليه. ولكن تما ولاد الحرام تتكون الضبابه تما تيلعبوا معانا الضبابه، تتغطي عليهم، تيبغيو يديروا شي عملية ولا شي حاجه، شي حانوت ولا شي دوك تيضربوا الحوانت ولا تيضربوا هذا الطوموبيلات، استغلوا الضبابه. على اي الضبابه خلق الله، ولكن يا في الليل خايبة يتنفس، الناس تيسوقوا في الطريق ولا كذا ولا كذا. لكن على اي حنا ما كناش تنبغيوها في الحقيقة. انا وحنا نشوفوا واحد الموتور جاي من اللي جاي البراكه، حنا تخبينا، ديك الدري عندنا دار منو تخبى، هو واحد خينا عرفتو انايا، هاد خينا سميتو الحاج، عرفتو بالموتورو، تعرف الموتورو، انا client ديالو، والله الا client ديالو. كان في واحد الحي دوك الجزاره زمان واعر، بهجة البهجة، عنده التلفزيون، هو اللي بدا تيدير الصوصيت في قنيطره، وهذا الورد معروف، والصحاب عليه طراق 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 معروف. وكنت انا تقدم عنده شحال من مرة، تقدم بحالك بحال الناس، تعرفني تنعرفو، تعرفني، اهلا شاف سي خراز بخير، نعرفو بعضياتنا. هبط واحد جوج سطوله ديال بلاستيك كبار على الموتور، هبطهم، حلوا لي الباب، دخل، عيط لي هذاك اللي كان قال لي يجي تشوف اش داروا هما. حلوا ديك البقرة، نطلعوا لهم، حلوها وجبدوا، طيحوا داك الدواره ديال داك الشيء، جبدوا ديك الكبده وداك الشيء وداروهم في السطوله، كبده والقالب وداك الشيء داروهم في السطوله ديال الحاج. سطوله شوية ديال الريحة كاينه في البقرة، الريحة ما ماتش ديك الساعة، حنا تنشموها حنا برا، ريحه خايبة. البقرة يمكن عندها شي 4 ايام ولا 5 ايام وهي ميته، حيت منفوخه شوية البقرة، منفوخه. خدامين وجدنا راسنا مع الدراري اللي معنا، جاو لقينا شكون؟ العربي. شكون؟ العربي، العربي، العربي هو العربي، احلها صح. هما شكون العربي؟ تحلوا ناس تولا ويحلوا، حنا ندخلوا، دخلنا بسناح ديالنا، سناح، جلس الارض، انا المواس في يديهم، حط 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 حط، جلسنا في الارض، جلس الارض، جلس الارض، درنا بهم جلسوا الارض، اما كتغيكت في المينوط وهذا وهز هز هز هز، ربطناهم وقفناهم. ابا الحاج لاباس، اش تدير هنا؟ الاخوان، اش تدير ابا الحاج؟ شنو عندك في داك السطوله؟ الكبده عندك خانزه ابا الحاج، فين غادي بها؟ فين غادي بهاد الكبده ابا الحاج؟ فين؟ داك الحاج الدراري داروا هذوك المونوط 5، الحاج بقى هو شوية كبير في العمر، بقى جالس تيقول لي السي خراز والله يرحم الوالدين، وحنا دابا اش داير؟ انا جيت عندهم، انا غاديز، شنو اش تديروا دابا؟ هذه عملية، هذه اش تديروا؟ شنو بقرة ميته اش تديروا لها؟ تديروا لها autopsie؟ اش تدير؟ تديروا لها césarienne، غتولد، انتم زعما اطباء، شنو تديروا لها؟ حيتوا لها، حليتوا لها، جبتوا الكبده، عطيتوا لها هذا، غتقطعوك غتقطعوك، لا حصلتوا، كاين ما يدار. واحد الدري ديك البراكه دخل واحد البراكه، هو لقى نص بقرة، نص بحال نقول نص عرض، لانه عرض هذاك عجل ماشي بقرة، كاين ما يتبيت العجل، نص نص نص، وراس وربعه كرعين وواحد الجل محطوط تما. ça veut dire ان حنا من دخلنا عليهم ذبحوا قبل ما نجيو حنا في ذاك النهار، في النهار او بدا الليل او ما عرفت فوقاش، ذبحوا شي عجل تما، النص ديال العجل النص خارج ما كاينش، النص بقى معلق وحداه الراس ديال العجل وربعه هذا والجلد ديالو. عافي خبرنا المسؤولين، خبرنا السيد نائب وكيل الملك permanence، خبرنا الطبيب، السلام عليكم السي الطبيب كذا كذا كذا، قال لك اخويا جيبوا لي داكشي كله انا في القرنه. صافي علمنا الناس ديال رجال المطافئ ديال خدموا معنا في هادشي هذا، وجاو ناس من المطافئ ودخلوا لينا الناس، هزينا داك البقرة لووها مزيان في داك البلاستيك كاملة، تعاون، هزينا ما تهز حطيناها، هزينا داك العجل حطينا داك النص ديال العجل، هزينا الناس، درنا المعاينات ديالنا مع عبد الله والقرنه. قلنا لقينا الطبيب جا، السلام عليكم، السلام. هذا بقى تيشوف داكشي، قال لك اودي هاد العجل، هاد اللحم ديال العجل صالح للاكل، هاد البقرة غير صالحه للاكل. صافي يدير هذاك العجل، غادي داك العجل تياخذوه وتيمشي للخيريات ودور العجزة وداك الشيء انه صالح للاكل. قال لك هذا العجل، شاف ذاك الراس ديالو، شافه هو، قال لك هذا ما ميتش، هذا مذبوح، مذبوح، لان حتى العنق ديال الراس باين كاين ذبح، هذا مذبوح. كاين هاد البقرة ميته، لانه هما تيسلخوها ما مذبوحاش، تيسلخوها وهي ميته مفوخه كاع. هذا شدينا الجميع، ديناهم في ذاك الليل، خدينا الوراق عند الطبيب، تيقول لك هذا خص يجيو اللي مسؤولين باش يهزوه يديو الخيريه. صورنا داك الشيء كله، عندنا تصريح قضائي صورناه، صورنا الراس ديال العجل وصورنا الرجلين ديال العجل، صورنا البقره. غنقول لكم علاش خدينا داك الصور، خدينا كل شيء، دينا الناس، دينا الناس نبحثوا معاهم. اخويا، منين جبتوا هاد البقرة ومنين جبتوا هاد العجل؟ جبدنا حنا واحد العدد في ذاك الليله، عندك صحاب خليته يطلع الصباح فرج الله. ايوا جبدنا عدد ديال الشكايات حطيناهم ديال الناس ديال البقر، حطيناهم اللي سارقين المواشي، الناس اللي ديكلاريو بجنب المدينه، اللي مديكلارين عندنا حنا، ديكلارين دار ليا بقرة ديال عجل دار كذا كذا كذا. خبرنا الناس ديال الدراك اللي هما معنا في المدينة بان واش عندهم شي شكاية جاتهم من هنا قريبه من المدينة او شي حاجة اللي هي في النفوذ ديالهم. احنا عندنا واحد الشفاره وداك الشيء شديناهم، واحد خياتنا يديروا الذبيحة السريه. حنا باقيين في الذبيحة السرية دابا، هادو بالنسبة لنا شادين على الذبيحة السريه، ولكن بالنسبة للبقره الميتة هضره اخرى. Bon، درنا الخدمة ديالنا، بدينا البحث. منين جبتوا هاد البقرة هادي؟ قال لك سيدي عنده واحد المراة في الزريبه ومات ليها، ومات ليها وجبتوها. جبتوها l'autopsie، تشريح، ولا جبتوها césarienne تولدوها؟ قال لا، جبناها باش ناخذوا اللحم ديالها. فين تتبيعو؟ وراك عارف السواق وصافي، غدا ان شاء الله راك تعرف السوق، تنديو السوق وصافي. با الحاج، علاش جيتي عند هاد الناس؟ واه اللي كتب الله شتو، انت تدي غير الكبده والقلب، داكشي الغالي زعما، والكرشه. با الحاج تيدي غير الحاجة الزوينه، دير الكبده ديال البقرة ميته باش يجي عنده با خراز دات واحد شي كبيده، يجي عنده يقول اعطيني واحد نص كيلو الكبده، يعطيه الكبده ديال. كون بقيت انا ناكل عنده كل عيني حوالو، نولي ديال حفظني الله وصافي. كنت نجي ناكل عنده مرة مره، والله العظيم يا خويا مشتو وقت جالس تما داك الحاج كرهتو، لان انا كنت client ديالو، بزاف الناس كانوا clients ديالو، كرهتو، كنت نوقرو، كنت نحشم منه. ودار واحد الحركة زوينة عجبنا، فاش جا l'APJ هو يجبد 2000 درهم ويقول لي السي الخراز نهضر معاك. قال لي خلينا نمشيو في حالنا والدراري ها هما. قلت لي تشوف وانا الدراري، الدراري ها واحد 2000 درهم دخلوها تما. با الحاج محاولة رشوه، الله تنوريك بالله الغدار، هو اللي يبيع مزيان تما، وانت هو اللي عندك ال clients، وانت هو اللي تتوشي علينا تما، والصوصيط وذاك الضحك والبهجة كاطا تدخل خلينا ها 2000 درهم ها هي زيدها لك، هذا ارتشاء بغيت تعطيه لينا. سمعتي يا سي؟ هضرتي يا سي؟ هضرتي يا سي؟ ها هي. شحال واحد تصيد في هذه اللعبة هذه مع البوس. اليوم رجال، الحمد لله كلشي رجال، حنا نزيدو عليه، عطينا رشوة مازال، قلب شي حاجة اخرى عطيها لينا، حاصل حاصل سد فمك. Bon، قالنا المراة جينا ريحنا شويه، خلينا دخلناهم لداخل عليهم حراسه، كاين مشكل فضينا، مشينا ريحنا. لا غدا تلاقينا مع شي 9 الصباح، يلا خوتي غتمشيو توريونا المراة. مشينا دانا عند واحد فيهم، هزنا عند المراة، تلقاو واحد المراة في واحد المحل عندها خارج شوية عن المدينه، لا عند النفوذ ديالنا، عندها تما شي 4 الخرفان، شي 2 د الماعز، شي 4 ديال البقر واقفين تما. السلام عليكم، السلام، لاباس؟ لا بخير، هادشي ديالك؟ لا لا سيدي، ديال من هادشي؟ واحد السيد كريم عندي هاد البلاصة هادي. شنو هو كزار هذا؟ والعلم لله، تيبيع ويشري في هادشي. واش تيجيب الناس يشريو من عنده هنا؟ لا سيدي، تيجيبهم كي اليوم دوز يومين 3 ايام تيديهم، تيحطهم عندك وتيجي يديهم. يا سيدي. هاد البقرة هادي، وهاد البقرة سيدي كانوا جابوها هنايا، واحد البقرة، قول لها انت، قول لها. قال لها البقرة اللي خدين اي يا سيدي كانت هنا، وراه من جابوها هي طايحة هنايا، طايحة تماتت. وراه جا هو وعيط لهذوك الناس، جا معاهم هذا، ياك اودي جيتي؟ قال لها جيتي. هذا واحد اربعة الناس، لا عندنا هذوك اربعة الناس عندنا، ايوا. وجاو داوها في كروسه، مول الكروسه معانا، حيت مول الكروسه دينا. الاخرى قالت تلفت، مول الكروسه ما يتلفت، قال لك انا اللي ديتها. انا سيدي عيطوا لي التليفون، جاو دقوا داوني، قال لي راه ديو كروسه. وانت قال لك يلاه دي كروسه، بقرة ميته، راك عارف انت العملية ودخلتي معاهم من الداخل وجالس معاهم، عارف العملية. انت ديما تعيطوا لك على هاد اللعيبات ديال بقرة ضربها ال train، بقرة طايحه، بقرة ميته، بقرة مسروقه، بقرة ريح الارض. قلنا واخا. وهذا السيد هذا تحت هذا الشيء تعرفيه؟ اي يا سيدي تنعرفو. هادشي التليفون ديالو عندي يا سيدي، عطينا التليفون ديالو. عيطنا عليه، السلام عليكم، والله ما قاتل سميتو، عبد الواحد ولا شي حاجة بحال هكا، عبد العالي. السي عبد العالي لاباس؟ وبخير لاباس سي عبد العالي، كي داير شوية انت؟ بخير هنية، الله يبارك فيك. وشوف راه حنا عند دار الشريفه، واجي اجي راه كاين شي حاجه. اشكون معايا؟ تقول قول قول قول، تقول لي ادريس، ادريس ها هو معاه، ها هو معاه، اجي انا جاي. قلنا انا غيجي، عندهم طوموبيل pick-up، مع شي حد يخدم معاه ولا بوحدو؟ هو ولدو تيسوق به. واخا. دخلنا الطوموبيل لواحد الجهه، ها هو يجيب البيكوب، السلام عليكم، السلام. خرجنا عليه سيدي، بوليس اخويا. وداك ولدو واش دا بجريه، داك ولدو تيجري وباقي عقلي مسكين، الله يستر، راسو شوية طويل، على ما تيفكرش مزيان، تيشوفنا حنا ماشي سبعة وهرب لينا، زعما راه هرب. تبعوا الدراري شدوه جابوه، تيقول لنا انا غا شيفور، انا غا شيفور، وباقي ما عرفش واقع، وانا غا شيفور، وراه عارف الدري كلشي، عارف العمليات. وهذا اللي معاك شكون؟ قال لك با. ايوا هربتي وخليتي باك. ايوا شريف، حنا قلنا ليه بلا هضره بلا كلام، هاد البقر ديال من؟ قال لك انا ما عندي بقر. كيفاش ما عندي بقر؟ هاد البقر ديال من؟ المرا هاد البقر وديالو سيدي، وما عندي بقر انا بالله بالشرع. شتي فين ولينا دابا؟ البقر ما ديالك ما ديال المراة. نهضروا داك صاحبنا، قلنا ديال البقر، البقر صاحبي، قال لك ديالو. شي خربق عليك هذا. قلنا يلاه l'APJ، ديال l'APJ. صيفطنا ليه البقر من تما كامل، داك البقر دينا القرنة، عندهم واحد المستودع تما ديال البهائم، حطيناه، جبنا الحاج تما. مال الحاج شنو تيدير هو ولدو؟ والحاج داير واحد العصابة اخرى مع واحد الجوج، تيهزو وتيبداو يدوروا بجنب المدينة ويقلبوا في دوك الدواور، فين ما يعزلوا شي بقرة بوحدها ولا شي حواله ولا شي حاجة تيسرقوهم. دايرين القنانب تما. هذاك الباب ديال البيكوب لقيناه مضوبلينو، بيكوب اللي تتحلور هذا اللي واحد ال bâche عالي على البقر باينة ديال الشفاره. الباب ديال اللور ما تيتحلش غير تما، تيتحل وتيتعاود يتحل، ça veut dire باش تيجي الباب مع الارض باش يسهل عليهم تيدفعوها. قلنا لولدو شوف الله يرحم باك، باك راه عيان شويه، يلا معنا ورينا الاخرين اللي تيكون معاكم. قال لك اسيدي نوريهم لكم، نعيط عليهم ويجيو القهوه. صافي انا تنسوق، هو الكربه، انا تنسوق، هما انا تنسوق. وقلنا انت تنسوق، باك اللي شفار. ها يلا جينا القهوه، عيطنا لهذوك هما يجيو، جاو على واحد الموتور بجوج، هما يجيو، السلام عليكم. عيط عليهم دخلوا القهوة لداخل، قلنا لهم يلا معنا شدينا، عيط لهم هو هما يدخلوا، شديناهم ديناهم وزينا ذاك الموتور ديناه. والعجب في ذاك الموتور ما عنده تا ورقه، شكون اللي باعوا لك؟ الله اعلم. تلاقى واحد خينا في سيدي عياش، هو يبيعوا لواحد خينا شي 6 شهور هادي، باعوا لي قالك شي واحد في سيدي عياش تا ورقة له، تا الموتور باين مسروق. دفعنا بجوج جبناهم. شنو تيدير هاد الحاج هذا؟ هادوك جوج بوركابي، دوك جوج هو ولدو تيسوق، تيقلبوا فيما قلبوا تيجيبوا يخطفوا يجيبوا لديك المراة. انا غدا الذبيحة السرية في ديك البراكه، تيذبحوا في ديك البراكه، حيت لقينا واحد الجهة ديك البراكه مصاوبين فاش تيعلقوا، مصاوبين قرنه صغيرة مدصين، داير الماء تيطيح تيهبط في واحد البير، داك الماء تما مقادين داكشي كاع عيناه وصورناه، دايرين فين تيذبحوا هذا، مقادين تيذبحوا تما. مرة تيذبحوا تما، فرقوا شي وحده بعيدة تيجيبوها للقرنه القانونية اللي تيدخلوها يبيعوها تما، وعندهم صحابهم الجزاره تيدفعوا لهم اللحم. في السواق، وكاين شي وحدين في المدينه، جبنا واحد جوج من المدينة تيدفعوا لهم. علاش نقولوا هذه القضية هذه؟ شوف، اللحم في القرنه تيخرج حتى 9 الصباح، ياك؟ 9، بعض المرات 8. كاين اللحم اللي تيوصل للجزار حتى 10، عاد تشوف الكاميو ديال اللحم تيحط. وكاين شي جزاره، ردوا بالكم، الصباح مع 7 تيحل الحومه، تيحط الحومات ومعلق. تتبقى تقول لك منين جاب هذا اللحم كاع حطو؟ زعما شاط ليه من البارح. راه كاين شي جزاره، بزاف ديال الجزاره، ردوا بالكم، بزاف الجزاره اللي تيمشيو للذبيحه السريه. كاين تيشري بهيمة وتيديه عنده فين يذبحها، عنده شي كراج ولا ديال شي حاجة في العروبية تيذبحها. هارب تيهرب غير من ديك الضريبة الصغيرة ديك ديال الذبح في القرنه، غير من ديك الضريبة ديال الذبح تتهرب منها، 20 فرانك ولا 30 فرانك ولا ما عرف 15 فرانك، تتهرب منها وتيذبح ليه. هما تلقاو عندهم اللحومات معلقه وشي فوق شي مهبط هذا والفخوذه قداش معلقين. هما تيجي الكاميو ديال اللحم، شحال تيهبط ليه؟ تيهبط ليه جوج خرفان وواحد، ديما هو خروف، جوج خرفان وواحد النص ديال العجل ولا فخذ تيعلقوا ليه. ديما هو ديما عنده اللحم. تردوا بالكم من هذا، بقى تردوا بالكم. وكيفاش انت شنو؟ راه بزاف اللي تيذبحوا الذبيحة السريه، كاينين وكاينين الناس اللي بزاف معقولين. كاين جزاره اللي معقولين تيذبحوا في القرنه وتيخلصوا ديك ضريبة الذبح في القرنه، وتيجيبوا ذاك اللحم تيتسناه، وتلقى في الصباح تيتسناه، عنده شي شوية اللي بقى ليه من البارح تيتسناه، وتيجي وتيعلق اللحم. شي واحد اللي ما عرفت كيفاش اللحومات محطوطه، فوقاش جاتك هاد اللحم كامل؟ فوقاش محطوطة عندك؟ انا ما تنتمش اللي عندهم اللحم بزاف، ولكن كاين واحد المجموعة اللي قلت لكم تدير هاد اللعبة هذه ديال الذبيحة السريه. وكاين في السواق اللحم ديال السواق، كاين القرنه ديال السوق تيذبحوا فيها، وكاين شي وحدين تيجيو الصباح داخل السوق هازين اللحم اللور، هازين اللحم وتيدخلوا القرنه. ما تيدخلوا السوق ديال اللحم، بلاصة الجزاره في السوق ما تيهبطوش اللحم، تيبقاو سامرين، حاط اللحم لتحت وحاطه في الطوموبيل. غير الجزاره تيبداو يخرجوا اللحم من القرنه، تعرف تيبقاو يتجاراو. انت تبدا الذبيحة والطبيب تيدوز، تيبقاو يجوا يتجاراو زعما بالزربه، نستناو اللحم، وما تيبقاو يعلقوا، يجبد من القفا ويعلق، يدير من هذه ويعلق. ننتبه شوية في السوق، وقايه، لان اللحم تيكون فيه المرض. المرض تيكون في اللحم، تيكون ديال الميتات، تيكون ديال les accidentés، تيكون ديال ما تيرحموش، والله ما تيرحموش شي وحدين. هي بقرة لقينا منفوخه، منفوخه بقرة ماتت وتنفخت، وما ماشي شغلهم. الاخر غادي بالكبده كاع. واحد القضيه، واحد نلقى السوق الاربعة يذكرها موين السوق الاربعه، واحد البقرة ماتت لواحد خينا، شنو غندير عليها حلقه، وبقات مزوطه في الخلا. مشى واحد خينا حلها وجبد الكبده، عطاها لواحد الجزار. والجزار يمكننا تنبحثوا في هذه القضية هذه. قلنا الكبده فين هي؟ قالت لها واحد الدراري داير رحله مدرسه، داير رحله، ما رحمهمش، درس صغار داير رحله. يعني من الله دوك الدراري ما عرفناش كاين، من الله مساكن، شي جا colique، شي جا الوجع، شي جا هادي، شي جا هادي. كاين شي جزار ما ترحموش، وكاين شي جزاره ولاد الناس، ولاد الناس. ولكن هاد الجزاره، هاد الحرفة، هاد الجزاره، والله اللي تيلعب فيها ما يربح. هذا بالتجربه، ودوروا مع راسكم. شحال من واحد الناس عليه وكذا، بحال هاد الجزاره اللي هضرت لكم عليه، الناس وهذا والبيع والشراء، شي شوية تدير faillite. سبحان الله العظيم، هاد الجزاره والله اللي تيخون فيها واللي تيلعب فيها واللي تعطي اللحم قليل من الناس، تعطي الميتة وتعطيك شي، والله ما تيطفروا. وهذا هو الموضوع اللي بغيت نهضر عليه انايا. وغنكملوا الجريمة ديالنا. جبنا دوك خياتنا كاملين، دخلناهم كلهم عصابه، وبدينا نجيبوا الشكايات ديال الناس اللي عندهم سرقه ديال البهائم. ومن وسط دوك الشكايات جبنا واحد مسكين تعرف على العجل، واحد العجل لقيناه صغير، باقي صغير، امه هي البقرة اللي ماتت. قال لك اودي هذا العجل راه يلاه ولدات امه هذه بواحد الشهر، وهي امه اللي ماتت. قال لك ماتت هكاك، كن ما عرفت كيفاش وقع عليها. ومن دينا يشوف ديك البقرة اللي ميته، قال لك هي هذه البقرة ديالي. وواحد طرف هذاك العرض اللي مذبوح عليه من خلال الراس، لا جبدنا الراس والكرعين، قال لك هاد الكرعين وهاد الراس ديال العجل ديالي. عرفوه، والناس تعرفوا على البقر وغنم اللي عندهم تما عندك خينا حطهم، هما خدامين l'attaque. ديك البيكوب ما كان غيهز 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 غيهز، فين ما هزت شي، هزوا شي وحده بوحده، ينزلوا يبقى يدفعوا يدفعوا، ديك حزوا عليه، يضربوا بها، يشدوه محريفيه في داك الشيء. هز بيكوب عطى ديك المراة. ديك المراة قالت تيخلصوني، تعطوني 1000 ريال الليله. انا ما عرفت واش تيديروا، ما مسكينه ما عارفه واش تيديروا، حتى ما عرفتش تيديروا. كان مع هذيك الجهة وهي ساكنة تما داخلية وليداتها، وتجيبوا شحال تيدخلوها، لا غدا تيهزوها، تيدخلوها، تيهزوها. ولقينا les affaires اللي عندنا حنا ديال السرقة ديالهم اللي دايرين شكايات ديال الناس اللي اعترفوا هما سارقين لهم، لانهم هما كثرة المجرمين. الراجل الخمسة اللي شدينا معاهم ذاك مول الكروسه، والراجل ولده سبعة ديال المجرمين، باك الحاج وسطهم، ذاك الحاج وسطهم تا هو. ومتى تكون عندك سبعة ولا سبعة ولا ثمانية ولا تسعة تيسهل لك البحث، كل واحد تعزلو بوحدو بلا بلا تبقى يهضروا. وبقينا تنجبدوا الشكايات، هاد البقرة هادي ديتوها، بقينا ندير حاجة حتى الحمير والبقار وداك الشيء والخيل وداك الشيء تيديهم، هادي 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 ولقينا مع شي 39 شكايه، 39 vol، 39 vol. وشوف شحال ديال الفلوس اللي سارقين مساخيط الوالدين. هذا هزاني من داك البيكوب، سقنا كل شيء للمحكمه، السرقة وكذا والذبيحة السريه، وجبنا شي جزاره لما تدفع رسمي تدفع ليه فلان، تندفع ليه، تيجيبوه اجي تقعد. لقينا شي جزاره زعما حشموهم من حصلوا، ولما تتبه هذا حسن من ذاك الحاج حتى هو. الحاج قال لك ماشي غير انا، في الاخر قال لك ماشي انا تناخذ من عندهم، تا فلان تاخذ، تا فلان تاخذ. وجبنا ذاك فلان وبالحجه تقول بان لك ولا وديناك وهذا فلان فلان تيضربوا في وجهه، تنكر في المحكمة انا بغيت نكر، هذا تيقول لا وهذا تيقول انت انا جبنا لك وديناك وفعلناك وتركناك وتندفعوا لك. جبنا شي واحد السوق، سوق الحد مشينا ليه، نعتونا شي وحدين اختصاصيين في داك الشيء، جبناهم واحد العصابة كدا كدا دفعنا ديال الذبيحة السرية والسرقة ديال المواشي. علاش جبنا هذا الموضوع اليوم؟ اش ذكرنا على الذبيحة السرية هي اللي مهمه. خلي السرقة ديال المواشي هاد الفراقشيه خليهم، الذبيحة السرية واحد يرد بالو، يرد بالو في اللحم، يرد بالو في الماكلة ديال اللحم، يرد بالو في ديك الماكلة تياكل في الزنقة ديال اللحم. الجزار تياخذ من عنده، يعرف الجزار وعرفوه انسان ثقة ومعقول، ويسول لما كانش تعرف يسول. راه كاين الناس يجيو قدام الجزار تيزعلوا، تعرف اللحم مزيان، قال تيجي مسكين ما عرف حتى حاجه، تيجي وتيشوف وتيعطيه. كاين جزاره اللي مشهورين، ولكن ربي في الاخر تيحطمهم. وانا سول الجزاره، سولهم والله اللي تيخربق في اللحم لا طفروا، والله ما تيطفروه، تيطلعوا تيهبطوا من عند الله. اللي تيخربقوا في اللحم يجيبوا الميتة ويجيبوا المهرسه ويجيبوا المريضة ويجيبوا الطبيب تيقول لهم في القرنه هذه مريضه ما تذبحش، يخرج يمشي يذبحها في جهة ويبيعها في جهة اخرى، تيهمهمش. نتمنى من الله نكونوا استفدنا من هذه الحلقة هذه واستفدنا، والله يحفظنا من هذا النوع ديال الناس. واحد يرد بالو في اللحوم، يرد بالو. انا ماشي هنا تنخلع الناس، لا والله ما تنخلعهم، لا لا لا، شي معقول. ذاك كفتة السواق يعرف اش تياكل، لحم السواق يعرف اش تياكل صاحبي، يعزل الجزار معاه ياخذ. واللحم راه ماشي شي حاجة اللي هي ضرورية في الحياة زعما لينا باش ناكلوها ناكلوها ناكلوها، ماشي ضرورية. اللحم راه غير تناخذوا منه شوية وصافي. سولوا الاطباء، راه ماشي اللحم ناكلو بزاف ويصحنا، بالعكس راه تيتجنبوه الناس اللي هما تيبغوا صحتهم تكون مزيانه وكان تيتجنبوه شويه، تياكلوا منه شوية ماشي بداك الجهد. وهذوك مشاو للحبس كاملين، تكون عصابة اجراميه وسرقة المواشي والذبيحة السرية وبيع بيع الميتة، واحد ال motif، وعطاهم الحبس كل واحد حسب ما دار، بحال مول الكروسه ماشي بحال مول اللي كان تيكزر، بحال الجزار شرا. وكانت القضية ما بين عام الى 4 سنوات ما بيناتهم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.